اللي عاجبني ان هي بتتراي هارد مود على ميشو. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ انت بتعملي ايه يا بنتي؟ فاكرك يا اسطى فيليجر. قال لي واحدة بتلعب هيدورز. انت بتقول ايه؟ درس ايه اللي الساعة 9؟ انت حطيتي ايه فوق؟ انا مش جاي يا اسطى، والله ما اعرف حاجة. هنام يعني ممكن تقول على الساعة 5 جودي. الفجر. يا بنتي مش قول لي مبروك. درسك اتلغى. مبروك يا حبيبي. اسقط. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، معكم عبد الرحمن او تايلر، والنهارده رجعت لكم في فيديو جديد من سلسله مصر كرافت. الحلقه مش عارف، بص انا الصراحه مش عارف كام، بس احنا هنقول ان هي الحلقه 17. حلو قوي الكلام ده. طيب اول حاجه عشان اعرف كميه الاسئله اللي هتتسال لي دلوقتي هتقولوا لي الفيديو ده ازاي انتوا السبون عندكم بالشكل ده ومش عارف ايه. احب اقول لك يا عزيزي المشاهد انا نبيه جدا للغايه، انا بحبك والله. الفيديو ده متصور عندي من يوم 1/5. الفيديو ده بقى له شهرين عندي، لكن انا لسه يعني شغال عليه دلوقتي، فايه مشاهده ممتعه. انا اسف. فالنهارده يا جدعان ان شاء الله معانا الراجل المحترم الكبارة، ابني الراجل المحترم الكبير، ومعانا واحد طبعا مش محتاجين نقول هو مين عشان هو يعني ايه المعروف لا يعرف. بالظبط. لا ده ابني طبعا، الراجل محمد الاسطوره. ومعانا طبعا ميشو عادي المشكله. فالمهم يا جدعان ان النهارده ان شاء الله الراجل تنح. هنعمل تقسيمه للارض بتاعتنا، عشان طبعا في الحلقه اللي يا فنان احنا الراجل بدانا علق جاله ديلي. شكل النور قطع على فكره مشكله. يلا بينا. هو انا ظاهر لسه جوه؟ ده انا طالع بقالي نص ساعه. مش عنده ديلي في اللعبة وفي الحقيقة. فالنهارده يا جدعان ان شاء الله هنعمل تقسيمه للارض طبعا، عشان هنبدا الحمد لله اخيرا بعد فتره طويله جدا في ان احنا هنفتح محلات في السيرفر. وطبعا زي ما اتفقنا ان احنا المحلات دي المفروض الاسعار بتاعتها هتختلف على حسب الحجم بتاع المحل. يعني لا أكيد لا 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 كده- معلش. كده الموضوع هيلخبط. لا كده الموضوع لا هيلخبط. لا ما هو معلش، انت اكيد ما تقارنليش مثلا الأماكن- البطريق. الأماكن قول هتبقى البطريق مثلا، أغلبها قول قد بعض. قول البطريق مثلا عملك محل صغنن قد كده، رحت انا مثلا عملك محل كبير قد كده، يبقى ده نفس تسعير الدون؟ اكيد لا. طب ثواني، ما هو ممكن المحل الصغير اللي هو يعمله ويكسب كتير جدا، يبقى ذكي يعمل محل صغير بس يكسب كتير، فمش هتفرق معانا الحجم. عايزها عشان بالارباح، انا ما نلخبطش. عنديش مشكله. عشان ما نلخبطش، هو سعر ثابت. كل اللي هيجي يبدا محل هيدفع لكل واحد في السيرفر 10 دايموند او أو 3 4 أمسيس او واحده بلاك اوبال. او 4 جولد، وانا موافق عليهم وربنا. مفيش الهبل ده. بس يا حبيبي اسمع بس. طب ما هو ما عشان انا مش عايز اتغاب عليه. طالما هيبقى سعر واحد يبقى كلهم حجم واحد، يعني مثلا ما هو هيبقوا وانت قريبين بقى- من بعض، هيبقوا قريبين. اللي عايز اسمع. يعمل صغير عشان هو تصميم مثلا في دماغه صغير هو حر، ما انا هفهمك. بس اسمعني. هيدفع نفس الثمن. هيرمي بليز. نعمل حجم واحد، انت بقى جوه الحجم ده ابني براحتك. عايزه مش لازم تبني المكان كله، هو المكان ارضك. طيب ابني ده براحتك رايك زي ما يعني؟ انت. خلاص يلا متشكرين، سمعنا رايك. يبقى ماشي؟ كل سنة يلا في بينا. ضريبة يلا 4%. نبتدي نقسم. يلا يبقى في ضرب لا بقول لك بص، عايزين نقسم كده الجزء اللي هناك ده، نعمله صفوف. طبعا يا جماعه احنا هنعمل يعني شكل عشوائي شويه، مش هيبقى متنظم كده 100%، علشان يبقى فيه واقعيه كده ويبقى الشكل لطيف في الاخر. اول حاجه انا كنت عايز اعملها في السبون ان احنا نخلي فيه كده مجرى مائي، عشان يبقى برضو ايه شويه مزارع كده حقوليه، برضو نخلي فيه شكل شويه لا، في الارض. مجرى مائي ده ان شاء الله في المستقبل. يعني مجرى مائي ده هنبقى- هنعمل ترعه يا باشا. اهم حاجه هنهزر. نبدا زي دلوقتي. بص يا باشا. هنمشي بقى الطريق ده كده كله للاخر، تمام. وعلى الاطراف هو اصلا مش هكمل صح؟ مش مشكله. او على الاطراف هنبقى مثلا هنحط قصب سكر، اشجار، كيوكمبر، واخد بالك، بطيخ، اي حاجه. تصميمات ممكن نعملها في المستقبل، لكن دلوقتي خلينا نقسم بس. احنا اللي يهمنا دلوقتي التقسيم. خلي بالك محمد، بص طالما يعني بص شايف؟ لا مش فاهم. طب اهم حاجه بص يا باشا، احنا هنيجي مثلا ايه من هنا كده، نعمل اول قطعه ارض هتبقى هنا كده. تعالى يا باشا، طبعا دي قطعه هتبقى على البحر، ده كام فقطعه في كام مميزة. بس؟ ده كام في كام بس؟ اوعى بس كده، اوعى. مش لازم يبقى متساوي بالظبط. دي كده اول قطعه ارض، دي قطعه مميزه الصراحه. يعني انا من دلوقتي هحاول ان انا احجزها. تحجز تدفع عربون، خلي بالك. ماشي لو ما دفعتش بعد وقت محدد راح عليك العربون والارض مبدئيا. نظبط لنا قطعه تانية برضو. انا القطعه كده انا اللي نسلم هاخدها بس الباكيت. معلش. لا مش هنوزع اراضي دلوقتي. يعني اللي عايز يشتري من اول الفيديو الجاي، مش هنشتري النهارده. سيبها أنا بقى. هنتخانق لان هيبقى سيب. فيه اراضي كتير. ايوه خش. يا سلام عليك. بس كفايه يا ابني، هتبقى كبيره قوي كده. انا فاهم الارض دي انا عايز اعمل فيها ايه بالظبط. فيها بيزنس ده ابن لذينه، خلي بالك هيفرق على السيرفر أيوة. كله. حلو قوي. وقطعه ارض كبيره، خلي بالك، يعني لازم تستغلها. عيب عليك يا باشا، ده تعرف آخر فاهم. قطعة فنية دي. قطعه سويتر بوسيب. يا حبيبي. هي زي ما انت قلت كده بالظبط. قطعه صغيره لكنها مميزه جدا. هيبقى محل خلفي كده صغير خلبوس، لكنه برضه جامد، ممكن يتعمل انا فيه حاجه. واخد بالي ان مش عمال يعمل لنفسه. ما محل خلفي ده أنا محمد. عايز انا شايف ان انت خلي بالك ما بتظبطش اي اراضي ليك، اي انا عايز انت تضمنات جاي ليك. تتفرج. لا ما انا النهارده روح اقطع لك حته ارض من السبون بسرعه قبل ما اي واحد ياخد. انا هاخد. انا جاي النهارده فيوز من. هتعمل ايه؟ انا من الفيوز بتاعت الفيديو. الفيوز. الفيوز. انا عن انا عن نفسي حجزت المنطقه اللي هناك دي ثاني منطقه. اللي على البحر.
المنطقه المعدنيه. ادفع يا باشا عربون عشان تحجز باسمك. انا هشتريها الحلقه الجايه. خلاص بقى زي ما احنا. كام امتى؟ هشتريها الحلقه الجايه. معاك الحلقه الجايه 40 دايموند. يلا يا جماعه عملت لكم ارض كمان، هي برضو ارض حلوه لانها على البحر. احنا ده كله بنظبط الحاجات اللي على البحر. الارض اللي هنا الناحيه دي بس انت مش واخد بالك ان الارض يعني داخله في بعض شويه. ما هي دي هو الفكره يعني بقى، هو ده دي بقى الفكرة. فكره التصميم، فاهم؟ اللي هي اصلا مش يلا. مفهومه غيره، بس هي عجباني الى حد ما. طبعا اللي واو. هيبني حاجه يعمل بقى هنا فنسات ويظبط كده المنطقه بقى بتاعته علشان يبقى خلاص المحل مش الجزء لازم ده كله فهمت بتاعه. يعني على حسب تصميمه في دماغه. طب يلا نكمل الحته دي برضو. ممكن نعمل هنا كده. في حته ارض ممكن نعملها برضو ايه منافسه كده، لان انا عايز اخليها كده قدام ده. طب دي كده داخل على المنطقه دي يا راجل يا احول. يا ابني ما ده حدود، ده حدود، ده حدود. بس كده هو باصين كده. دماغ يا عم ريشو عجباني. اظن كده حته الارض دي كويسه تقريبا. ايه ده انت بتعمل الارض دي كده؟ يا باشا البيسين بتاعي الجديد. بصوا بقى المحل ده يا جماعه، المحل ده هيبقى يعني كبير جدا بس كعرض. انت اصلا حته اصلا من الارض بتاعتي مبدئيا. بص ايه رايكم كده في القطعه دي؟ يعني طبعا هنسيب الجزء اللي في النص فاضي علشان ده نتمشى فيه براحتنا. هو هنا تقسيمات حلوه جميله جميله. الله على التلوث البصري، الله على التلوث البصري اللي شايفه فعلا، فخامه فخامه. بجد حاجه شيكه انيقه بجد يعني. بسم الله ما شاء الله بجد. يعني نحمد ربك ان انت فعلا دخلت طب. دي مميزه اوفر برضه. دي تحفه. دي المفروض تبقى من اغلى القطع الصراحه. هنا طيب بيرسم خريطه مصر تقريبا. تحفه تحفه مش ممكن. محل كبيره مفتوح على قوي يا بعض. ابني، دي كبيره قوي. محل. دي نقسمها. ما استنى الاتنين دي يبقوا- نقسمها شويه ما دي عشان الاتنين تبقى هيبقوا كبيره قوي. انت بتعمل ايه يا فنان؟ دي هتبقى كبيره قوي دي. ما ده كده المحل اصلا على بعض. لا استنى يا فنان يا فنان. يا ابني عشان يعني- نعمل محلات اكتر. مين اللي هيعمل محل في النص هنا؟ معلش يعني مش لا فاهم. لا دي ارض عاديه، دي ارض عاديه. شيلها عشان ما نلخبطش، نزرعها مثلا بتاع اي حاجه. الله هنعمل ديكورات عاجبني برضه. المحل 3 في 3. هو ده هو ده. محل بجد لا ممكن عالي. ممكن نزود له هنا بلوكه وهنا نزود له بلوكه برضه. انا بفكر اعمل مول مصر. اللي عايز يعمل مول يعمل بقى، بس يبقى معاه فلوس. وموارد. المول محتاج مثلا اشتري 4 اراضي جنب بعض صح؟ هي دي كل مشكلتك اه. في الحياه. تشتري 4 اراضي فعلا. 4 اراضي يعني فوق 5 استكات. لا ايه ده انا سايت انجليزي. مهندسين موقع قاعدين شغالين. حبايب قلب ام خالد النهارده هنرسم معاكم بقى السردين ده تديله اديله على السردين بالليل بقى. في كريبر حرفيا. الكريبر بتنشف في الحواف. اجري يا طاير. دي ليله بيضه. هوب. يا نهار أبيض. انا اسف يا ولدي والله. انا يودينا بدايه. ما انت لو تقدر فرقع بقى. هيت شوت تلاقيه. يلا عملت لكم ارض هنا يا جماعه. هوب. مولاي. لا بقى نايس نايس يا ولدي والله. بالغلط يا ولاد عادي ولا يهمني. البلوكات خلصت. نايس نايس يا بلادي نايس. ولا كان حاجه حصلت عادي جدا عادي. انا يا جماعه شغال لوحدي يا جماعه. ما احنا برضه شغالين بس ما نروحوش. انا بقول حلو قوي كده. خلينا نكتفي بدول مؤقتا، ممكن نبقى نزود بعدين. مين اللي هيعمل هنا؟ ايه ده؟ ايه دي؟ ده على فكره حلوه جدا، دي ممكن يتعمل عليها. التلات محلات في لا. بعض، 4 محلات في بعض. هي حته ارض متقسمه حرفيا لاربعه. انا عارف مين اللي يعمل هنا بجد. مم. احمد من اول حلقه كان عايز يعمل قاعده، فهو ده احسن مكان يبقى قاعده. فعلا نعمل هنا مكان كده نقعد نتغدى فيه ولا حاجه. مائدة رحمن ها. مثلا برضه هنحط هنا بقى يعني ديكورات في النص كده ونظبط المكان، والحاجات اللي في النص ما بين المحلات دي نزرعها برضه. نعمل شجر هنا مثلا كده عشان يبقى المناطق دي نظيفه وحلوه. ونرسم شمس وضحك على الشبابيك ممكن برضه. ومفتاح الدنيا قصادك مد ايديك. ايه ده انت هتطير ولا ايه؟ انت بتعمل كده ليه؟ ده هيطير. الله على الاندرمان. قمر مش ممكن الاندرمان. بخر الاندرمان. وبس يا جدعان دي كانت كده التقسيمه بتاعت الارض حاليا. مستقبل ممكن نبقى نغيرها ان شاء الله، بس طبعا زي ما اتفقنا اي حد هيشتري لازم يدفع 40 دايموند متقسمه. اكيد طبعا كلهم ليا طبعا كالعاده ما فيهاش اي اختلاف. اللي متوفر عندك ادفعه. ثانيه قول له بقى من اولك دي كده يعني 40 دايموند متقسمين علينا، يا اما 3 اميسيست لكل واحد. يعني 12. طب ولو لا اما واحده بلاك اوبال لكل واحد يبقى 4. يعني 4. حلو قوي يا جدعان. احجزوا من دلوقتي بقى. بص 4 حتت ارض ليا مبدئيا كده. انا هاخد دي واللي جنبها هعمل فيهم مول مصر. لا مش هنقسم دلوقتي، اللي عايز بعد كده بقى يلحق يحجز ارض يلحق يحجزها، بس اللي يحجز ارض لازم يدفع ثمنها عشان على الاقل خلاص يبقى كده يدفع بقت عربون يا باشا يدفع عربون. بالظبط، لان اللي مش هيدفع ثمنها يا جماعه كده خلاص الارض ممكن تتاخد من اي حد تاني عادي. وطبعا الارض اللي هياخدها يروح يدفع للتانيين الفلوس ويحط كده اي ساين او علامه يعرف الناس ان هو اشتراها. انا مش عشان خلاص هستغرب يبقى معروف والله. انها اتباعت. انا مش هستغرب والله لو لقيت فيه حاليا حتتين ارض كده ولا 3 بقوا بتوع جودي فاهم. لا هي تقريبا هتيجي تشتري الرسبون كله. مش كده برضه انا دلوقتي حسيت. بقول ممكن نيجي نلاقي الرسبون كله محطوط فيه علامات. يلا يا جدعان بقى عايز نقسم السيرفر ارض جديده. ملكي. وبس يا جدعان اتمنى كده يكون الفيديو يكون عجبكم. عارف كده فيديو خفيف كده سريع وبس. عندكم اي حاجه تقولها للفيديو الشباب عايز انام. انا ما عنديش. لا نوصل الفيديو ده يا جدعان لاكبر عدد من اللايكات وبس. نشوفكم الفيديو الجاي. كان معكم عبد الرحمن ابو طايلر. كان معكم الراجل المحترم الكبره محمد. ربنا يكرمك. مش مهم الراجل ده وبس. بيس.
يعني ايه بيس اوت؟ يعني اذهب الى الجحيم.